صبي يتصل مع الطبيعة لاول مره. راه كتكون واحد ال mécanisme ولا واحد اللعيبه، واحد ال plan كيوقع فاش كتخشي رجليك في الماء ديال البحر وكذا والتراب، يعني كيكون واحد يعني déjà انت كتصل مع الطبيعه، فهمتي؟ علاش كاين واحد القضية قليل اللي عارفها ديال فاش شي مرات خاصك زعما تحيد الحذاء ديالك، خاصك تمشى في الارض النيت، ما كاين لا ciment لا والو، يعني الارض النيت على التراب، فهمتي؟ كيقولوا لك هاد اللعيبة هادي ماشي كيقولوا، انا يعني معلومة انا جاتني منطقية وكاينه، فهمتي؟ ديال كتصل ماشي كتاخذ واحد l'énergie زوينة من الارض، فهمتي؟ حيت الارض دابا هي فيها énergie زوينه، وتقريبا كاع المخلوقات فيهم énergie زوينة اللي دايرين بينا، فهمتي؟ الا الانسان يقدر يكري واحد l'énergie négative اللي كتفرعو مع الوقت. انت مع الوقت خاصك دير توازن. يعني انا بعدا جربت شحال مرة كنحس براسي مزيان، فهمتي؟ كتمشى على الارض حفيان زوينة صح. This is how I sit after everything I feared finally happened. واش فاش كي هذوك الحوايج كاع اللي كانوا خالعينك يعني ما لا يستحقون وكيوقعوا، كتحس بواحد الراحة يا صاحبي، راحة ديال انهم وقعوا، تهنيتي منهم كثار من الراحة ديال سميتو انهم كانوا زعما ديال انك استفدتي كاع من داك ال plan شي حاجه، فهمتي؟ والله الا تجربه صعيبة اللعيبة هادي، حيت الخوف، الحجم ديال الخوف كيكون اكثر من هذا، يقدر يفوق الحقيقة ديال الشيء والواقع ولا التاثير ديالو عليك انت في الحياة اليومية ولا شكون انت.